السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، مساء الخير. اليوم احنا كما وعدناكم المفروض ان احنا نتكلم على التعديلات التي شملت القوانين، خاصة قانون العقوبات وقانون الأحوال الشخصية، وكذلك قانون الإجراءات المدنية والقوانين الأخرى المكملة له. في الحقيقة قبل ما اتكلم على التعديل الهام اللي شمل قانون العقوبات في العديد من المواد اللي بتخص المقيم وبتخص الزائر وبتخص المواطن، كل هذه التعديلات من الأهمية بمكان إن كل واحد يكون عنده علم بيها، لأنها في الحقيقة كانت بتمثل جريمة قبل التعديل، ثم أصبحت فيها إباحة بعد التعديل، بمعنى أنه لا جريمة إذا ارتكبها أي شخص. وطبعا ده شتان، لأن في قانون العقوبات على سبيل المثال ما ورد عليه من تعديلات هي مسألة خاصة بجريمة هتك العرض بالرضا. هتك العرض بالرضا بمعنى أن لو هناك في حد معاه واحدة أخرى على غير علاقة زواج، ويقيم معها في إقامة خاصة، لا كان قبل تعديل القانون كان وجوبي على القاضي إن هو يحكم عليه بالحبس والإبعاد في هذه الحالة كان إبعادا وجوبيا. بعد التعديل أصبح الأمر مباح باعتبار أن هناك رضا، وأن لا خطأ يمتد إلى شخص الغير. ده طبعا مادة من مواد القانون العقوبات اللي تم تعديلها، ولكن احنا بنبدأ بيها لأن هي تعتبر من أهم المواد. كذلك الأمر المتعلق بالشروع في الانتحار، إذا كان هناك شخص قد أقدم على الشروع في الانتحار ولم تنجح هذه التجربة، كان في القانون القديم يشمله قانون العقوبات، وتمثل ذلك جريمة وجوب فيها الحبس والغرامة. ولكن بعد التعديلات أصبحت هذه الجريمة بلا عقوبة. والتعديل اللي أنا شايفه من وجهة نظري من أهم التعديلات التي تخدم المجتمع وتخدم الناس وتساعدهم هو التعديل الذي يتعلق بالمساعدة، يعني بمعنى لما بيسموه في القانون الأوروبي الساموراي. المساعدة بمعنى أنت شفت شخص عمل حادثة وموجود على الطريق ويحتاج لمساعدة، يحتاج أنك أنت ترفع عنه مثلا شيء خاص بسيارته، شيء خاص بحد جاله أزمة قلبية، حد يحتاج مساعدة وأنت ماشي من خلال حريق شمل منزله أو شمل سيارته أو أي شيء من هذا القبيل. كان في القانون السابق إذا كانت هذه المساعدة سببت ضرر لهذا الشخص كان يعاقب هذا الشخص. ودي طبعا مسألة كانت بتحجم ناس كتير جدا على ان هي تقدم اي مساعدة للاشخاص الاخرين. بعد التعديلات، واحنا في الحقيقة يعني المشرع وفق هذا التعديل كان جدا حصيف ان هو قام بإلغاء اي عقوبات قد تشمل هؤلاء الاشخاص الذين يقدمون مساعدة للغير. احنا بنتكلم النهاردة على قانون التعديلات اللي شمل قانون العقوبات، وفي الحلقات القادمة هنتكلم على التعديلات التي شملت قانون الأحوال الشخصية، التعديلات التي شملت قانون الأحوال المدنية. وفي الحقيقة من ضمن التعليقات اللي كانت جات لي على الحلقات السابقة، في بعض الناس بتسأل بتقول إني أنا لو جاني حد، أنا كمحامي لو جاني موكل وأنا أعلم بأن هذا الموكل يعني ارتكب هذه الجريمة أو تعاطى هذه المخدرات أو شرع في اغتصاب أنثى، يعني الجرائم التي تكون خطيرة بالنسبة للمجتمع، هل أنت كمحامي تقوم بالدفاع عن هذا الشخص وتساعده؟ قولا واحدا نعم، نحن نساعد كل هؤلاء الأشخاص بالدفاع عنهم طالما أن المساعدة تأتي في حدود
ما نص عليه قانون الإجراءات الجزائية وقانون العقوبات. بمعنى إيه؟ بمعنى مثلا أنا من كام يوم كان جاتني سيدة عربية بتعمل في إحدى البنوك في الدولة، وقسم خدمة العملاء، والقضية بتاعتها حولتها النيابة العامة لمحكمة الجنايات بتهمة اختلاس بعض الأموال من خلال بعض التحويلات عن طريق الشبكة العنكبوتية. وأنا بتكلم مع الست ديت لقيتها إن هي عندها ولد وبنت، وفي الحقيقة ما زالوا في مرحلة الأولية للتعليم المدرسي الابتدائي. واصبحنا ما بين امرين، اما ان انا ما اقبلش هذه القضيه فتروح لمحكمه الجنايات، والعقوبه هنا بالنسبه للاختلاس عقوبه الاشغال الشاقه المؤقته ممكن تصل الى 7 سنوات، ويضيع معاها الولد والبنت دول في الشوارع وهيتشردوا بالتاكيد لان كمان ابوهم مش موجود. اما ان احنا نقف وندافع عنها وننقذ اسره قد تكون هذه الأسرة لها الولد والبنت دول لهم مستقبل، يعني يعينوا فيه أمهم على إن هي لا تلجأ إلى مثل هذه الأساليب من قبل. ووفقا للقاعدة الشرعية درء الخطر مقدم على جلب المنفعة. يعني النهاردة إذا كان حق المجتمع بأن هو يقتص من هذه السيدة لأن هي ارتكبت جريمة الاختلاس، فحق المجتمع يعلو عليه أن تكون هذه البنت وأن يكون هذا الولد لهم مستقبل صالح. فكانت بالنتيجة أني واتكلمت معايا بكل وضوح في أن فعلا هي وفقا ل يعني التزامات معينة خاصة بالمدارس وخاصة بالإيجار بتاع السكن بتاعها، فلجأت إلى اختلاس هذا المبلغ، وقبلنا القضية وخلنا لها تعمل توكيل وهنمشي معاها في هذه الدعوة. ده بقوله ليه؟ لأني أنت كطبيب حتى لا يمكن أنك أنت تسأل الممرض بتاعك، المريض بتاعك إذا كان بالفعل هذا المريض قد احتسى المشروبات الكحولية أو تعاطى مواد مخدرة، فهتقول أنا مش هعالجه لأن هو خالف القانون وخد هذه الأشياء الممنوعة بموجب القانون. لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يقف مريض ويرفض مساعدة أن يقف طبيب ويرفض مساعدة المريض لأنه خالف القانون. هذه الأشياء من المهن التي تحتم علينا جميعا تقديم المساعدة لمن يلجأ إلينا، وإلا ما كانش قانون الإجراءات الجزائية والمشرع أوجب على المحكمة إن هي تنتدب محاميا للدفاع على المتهم في القضايا التي يحكم عليها فيها بالمؤبد وبالإعدام. فهذه النصوص يجب الانتباه إليها، ويجب عدم ان احنا يعني نكون متطرفين لحد اني يعني مهنة المحاماة ان انت بتبقى عارف بان الشخص دوت سرق او الشخص دوت ارتكب هذا الفعل المجرم قانونا او الشخص دوت لا يجب مساعدته لانه سيكون يعني مشكلة كبيرة على المجتمع. نحن نقوم بعملنا وواجبنا القانوني في إطار ما حدده لنا قانون الإجراءات الجزائية وقانون العقوبات. احنا مش بنشتغل يعني بنضرب الولع أو بنصل إلى مرحلة فيها نوع من العلو فوق القانون أبدا. احنا بنشتغل وفقا لإجراءات قانونية وضعت من قبل. والله إذا كان في بطلان في هذه الإجراءات فيوجب أن يستفيد المتهم من هذا البطلان، وإلا كان على مأمور الضبط القضائي وكانت على النيابة العامة أن تتخذ الإجراءات القانونية الصحيحة في هذا الشأن، وإلا سيستفيد منها المتهم.
دي نقطة أنا حبيت إن أنا أأكد عليها حتى نكون جاوبنا على يعني هذه التساؤلات العديدة التي تأتي إلينا. هل المحامي لما يقوم بعمل بيساعد فيه متهم، هل ده صح ولا مش صح، وهل ده حلال ولا ده حرام؟ الجزئية الثانية المهمة جدا جدا جدا، واللي أنا كنت بأتمنى إن المشرع يتكلم فيها، خصوصا إن المشرع في دولة الإمارات العربية المتحدة تحدث عن حق المتهم في الصمت أثناء التحقيق معه في النيابة العامة حتى يأتي إليه محاميه. وإحنا كنا نتمنى على المشرع أن يستكمل هذه التعديلات الحميدة في أن هو يعدل نص المادة 100 من قانون الإجراءات الجزائية، واللي هو نص على أن يجب على كل متهم أن يحضر معه محامي أثناء تحقيقات النيابة العامة، إلا إذا رأى عضو النيابة العامة ما يخالف ذلك لمصلحة التحقيق. وفي الحقيقة كنا نتمنى أن يتم تعديل هذا النص بأن يقف عند أن يجب على المتهم أن يحضر معه محاميا أثناء التحقيقات، وأن يتم إلغاء الفقرة الأخيرة من المادة 100، وهي إلا إذا رأى عضو النيابة العامة ما يخالف ذلك لمصلحة التحقيق، لأن هي بتحط عائق كبير أمام حق المتهم في أن يكون معه محامي أثناء تحقيقات النيابة العامة. ومن ناحية أخرى بتبقى ضمانة للتحقيق الذي يتم في النيابة العامة، والذي يستفيد منه وكيل النيابة وبيستفيد منه المتهم، وبتكون ضمانة ليهم الاثنين حينما يتم إحالة الدعوة إلى محكمة الجنايات أو محكمة الجنح. دي في عجالة إشارة إلى بعض التعديلات التي طرأت على قانون العقوبات لدولة الإمارات العربية المتحدة. ومن ناحية أخرى هناك تعديلات غاية في الأهمية بخصوص قانون الأحوال الشخصية. هناك تعديلات مهمة جدا أيضا في خصوص قانون الإجراءات المدنية، وحتى قانون التحكيم وقانون الخبراء سيتم الإشارة على ما طرأ عليهم جميعا من تعديلات. إحنا عاوزين نلخص ما قلناه في أن هتك العيد بالرضا لم تعد جريمة، أصبحت مباحة. بالنسبة لتعاطي المشروبات الكحولية كانت جريمة ثم أصبحت مباحة. لمن شرع في الانتحار كانت جريمة ثم أصبحت مباحة. من يساعد الغير على الطريق كانت جريمة ثم أصبحت مباحة. احفظوا هذه التعديلات واهتموا بيها، وتقدروا ان كنتوا تدخلوا على الموقع اللي خاص بمكتبنا على شبكة الانترنت لتفسير اللي عاوز يتعمق في توضيح أهمية هذه التعديلات. هيقدر ان هو من خلال ما كتبناه من أبحاث خاصة بهذه التعديلات هتلاقوا فيها يعني تفاصيل غاية في الأهمية، وبالفعل هي تفاصيل مفيدة للمجتمع. شكرا جزيلا، وتصبحوا على خير، وقريبا هنلتقي معكم في تعديلات أخرى. مع السلامة.